بالحق من غير بدون مبالغه معناتها. وقت اللي تعرفت على امنه يقول لي هوني سي القهوة اللي هوني شواشين. شواشين. وقت بعثني يامن قال لي لازم تقابل امنه، مشيت قابلت امنه على اساس هي معناتها عندهم جمعية نتاع يمشيو للتاريخ بحكم قرايتي قبل الثورة المباركة كانت في الاثار في التاريخ الكل. وقت كنت نقرا كانوا قاعدين كعبه مغرومين، كنا تقول تقرا اثار ولا تقرا تاريخ الناس تقول لك فاش قام معناتها باش تلوج على الحفور على الحجر، وكحكايه وقت الخطاب على البارد كحفار القبور ولا شنو معناتها vraiment اكثر حاجة الناس ما تحبهاش. إذا كي عرفت امنه، كي عرفت كارتاجينا بعد، اكتشفت اللي فما مجموعة كبيرة من التوانسة اللي تحب تعرف تاريخ بلادها وتحب تعرف تراث بلادها. فكارتاجينا كانت لي معناتها رجع لي كيف يقولوها الامل، رجع لي الامل في معناتها اللي عملته ماهوش غلط برشا، معناتها باش نقرا في الاثار والتاريخ واللي فما كيفي فما برشا في البلاد هذه. فمره اخرى معناتها عيد ميلاد سعيد كارتاجينا، وان شاء الله ربي يكثر من امثالكم. وكارتاجينا وامثالها الاثار وتراث بلادنا نجم نحافظوا عليه. هذا هو.